قطعتي مراحل اخويا، مابقاش لك بزاف دابا. صافي صافي، دابا انت شديتي راس الخيط. حيد عليا، شديتي راس الخيط ولا مازال؟ راه هادشي اللي وصلت كنعرف فاش صافي عاد دخلت ال community، شديت راس الخيط، صافي خرجت بديت كندير داكشي اللي كنعرف نديرو. صافي دابا بحال وصلت لواحد ال niveau خاصني شوية نتقيده شوية باش نبقى عارف مثلا. راه basically غد لي ما كترجعش، كي increase الميزانيه. وعندك performance زوينه، 7 ايام اخويا ما كدير والو، ما كتزيد ad sets، ما كتقص store، كديرهمش. So you need the money, you rely 100% على ميتا. ما عندك مش tester تجيبها في راسك، حيت اصلا فيسبوك راه كيدير معاك مجهود. ميتا، ما نقول حنا فيسبوك كيدير معاك مجهود باش كيجيب لك مثلا ال sales، كاين auction، كاين شحال من حاجه. Donc انت فاش كيجيك ال sales، بالنسبة للفيسبوك انت data point. عاوتاني قلب، لان البيكسل خاوي ما فيهش بزاف. بيكسل ما كانش ضارب، يعني نقولوا حنا بزاف بزاف، no. من الافضل خصو يكون اصلا يكون stable من الاخر. Okay, donc next time ان شاء الله فاش تشوف عندك high performance ما دير والو.